Oui خويا، كاين rouget، pageot، merlan، calamar، poulpe، espadon، مرنان، soupe de poisson. شنو نعطيك خويا؟ هات لي soupe de poisson. Soupe de poisson، oui حبيبي. Oui خويا، voilà، soupe de poisson. اتفضل خويا. Voilà. هيا بصحتك خويا. ارواح خويا ارواح. نعم خويا، شنو كاين؟ La soupe راني نشوف فيها، وال poisson وين راه؟ ال poisson وين راه؟ هادي شتا هي؟ كسرة عرب. كسرة عرب؟ هاد كسرة والعرب وين راه؟ مصطفى، السلام عليكم. ما كان مصطفى لا السلام عليكم لا والو. دروك ندي الصومي تاعي، دروك حازم ما كان والو، جارك يعاير فيا انايا. دروك مصطفى خويا، دروك جيتني دروك قدام الحومه وشو الناس اللي راهي متلايمه علينا هنا. ما على باليش بالناس، انا جيت ندي دراهمي انا ماشي. وليا غادي نعطيك دراهمك. دروك نديهم نديهم. دروك ما عنديش. كي هادي ما عندكش هذيك؟ ما عنديش يا صاحبي، كون عندي كون عطيتهم لك. دروك ندي حازم دراهمي، ما تقول لي لا ما عنديش لا والو، d'abord نقلع لك الفيستا دروك. عطي هرجه. نقلع الفيستا الصومي تاعي، دروك ندي الصومي تاعي. عطيني دراهمي سيدي، عطيني دراهمي سيدي. ما عنديش يا مصطفى خويا، كون عندي ما نعطيهم لكش. تحشم فيا قدام هذا مول الحوش هذا، ابن عمي يتحشم فيا قدامه. ندي دراهمي مانيش نطلب عليك. تاع نهار اللي جيت لي تبكي، لا عطيتهم لك بالمساكه، ماني نديهم بالمساكه. اليوم نديهم ما كان والو، ما نعرف فيها والو. اليوم ندي دراهمي. تعرف شنو ولا دراهمي؟ حبس ما تصمتني، ما عنديش، كون عندي كون عطيتهم لك. قلت لي ماني غاشي كيف هكا. شوف يا مصطفى خويا، والله العظيم هادو الايام الدخلة تعيقوني دوروا عندي. العيد الكبير اخرف غير صغير، والله العظيم تعرف شحال 680 لتر جواريني شراوها 1 مليون دو يدير باع. انا شاري ما يدير. حزين مالك خويا؟ عاودي البارح طاح عليا النعاس قردني. خويا كيف داير مع رمضان؟ الحمد لله، وانت يا بخير؟ راك تشوف كاع النهار انايا مقابل التلفزيون. يرحم الشيباني. واه كاع النهار وين تروح؟ الله يرحم الشيباني. هكا زعما شهر عجبك كاع هذاك ال programme هذاك شهر عجبك. انا نبغي حاجة زعما fort ونبغيها غاية الغاية، surtout من يكون فيلم ولا يكون حاجة مسلسل، حاجة bien يكون bien bien bien، نبغيها غاية الغاية. هي نعتذر عن قطاع الصرف. هيا كحلو، هيا كحلو، هيا كحلو كحلو. حسب ماني نشوف راك باغي تشوف بنتك ولا ترد المراة؟ لا باغي نرد المراة ان شاء الله. باغي ترد المراة. شوف هاد الخطرة الا تقبل الشروط تاوعي. انا قابل كل شيء يا الحاج. شوف اولا مع الصباح الله يليق تاكل التفاح باش قلبها يرتاح. واه والتفاح مشيت فتيحه. راني قابل الحاج. صح. والفطور يليق لها اللحم ولا الحوت؟ والحوت غير blanc ماشي لا تنوض لها البرص. قابل؟ راني قابل الحاج. والخميس تجيب المباتة. باش الغدوه من ذاك الجمعة تروح للحمام وتدهم la coiffeuse. والكوبا تكون dégradée ولا ماشي ماشي بالك. قابل قابل. زواج نهار تدبير عام. واه والخطاب يجي رطاب، oui يجي رطاب. وشكارة العروسة ما تعرفوها شكون؟ ها هي انا نقول لكم عليها، امها وخالتها واه وخواتاتها وبني عمها وجوارينها وكاع الفاميليا يشكروها. بصح شوف خويا، دير الراي اللي بكي وما الراي اللي يضحك، مولاه غير يضحك عليك.